السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد التحليه اللي كتجي فنه في المذاق ديالها وغزاله البنات، والصراحه اقتصاديه ماشي غاليه بزاف، كتخرج كميه كثيره. نبداو على بركه الله. انا نخدم اول حاجه هي كريم باتيسير. كريم باتيسير غنخدمها غير بودر، يعني ديال الكريمه باتي، يعني سهله. نحتاجو نصف لتر ديال الحليب مع 3 المعالق ديال البودره الكريم باتيسير مع 3 المعالق ديال السكر سنيده. انا من بعد المرحله الثانيه غنخدم بودره كريم شونتي، ما غنديرش السكر، داكشي درت 4 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده هنايا، 4 ديال المعالق. اما الا كنتو غتخدموا الكريمه اللي حلوه ديروا غير 3 المعالق في كريم باتيسير. واحد ساشي اولا باكيت ديال الفلون، وساشيه ديال الفاني اولا نكهه الفاني اللي عندكم، سواء ليكيد اولا بودر اللي بغيتو. انا هذه عندي في الدار كنخدم بها. طريقه سهله ديال كريم باتيسير يعني معروفه، وديجا حطاها في القناه وحاطه وقيلا كنظن شي جوج طرق. المهم نبدا على بركه الله. كنديروا داك الحليب اللي هو قلت لكم نصف لتر ديال الحليب، من بعد كنضيفوا ديك السكر السنيده، وغادي نضيفوا البودره ديال كريم باتيسير. كنت قلتها لكم في تيك توك، قلت لكم نيش يعني شريتها يعني رخيصه، 5 دراهم فيها 250 غرام. كتطلع اقتصاديه هكا حسن من الباكيه. انا صراحه جربت بجوج وهكا جاتني زوينه واقتصاديه، هي اهم حاجه. صافي خديت عفوا 3 المعالق كبار اللي كيكونوا عامرين ديال بودره ديال كريم باتيسير. صافي، ومن بعد غندير ساشي ديال الفاني، اولا نتوما ديروا قلت لكم الفاني اللي عندكم. انا عندي هذه يعني كتكون الصراحه زوينه، انا كتعجبني مجهده وكتعطي داك اللوغو زوين ديال الفاني. وخصوصا البنات الكريم باتيسير مع داك الفلون ديال الكراميل والنكهه ديال الفاني كتجي واحد المذاق فنه البنات. وعاد الريحه ملي كتكون كطيب، الريحه فنه، صايمين وكنشموا الريحه غزاله البنات. صافي البنات، انا كنضيف داك الساشي ديال الكراميل اولا عفوا ديال الفلون كراميل، وكنخلط مزيان حتى كيذوب داك السكر سنيده وكنسجل المكونات. كندير ماك على البوطه اللي كتكون العافيه متوسطه، وكنبقى نحرك. من بعد كنقص البوطه حتى كتقال وانا كنستمر في التحريك. صافي هنا من وجدات كنديرها في هاد الطبسي اللي كيكون هكا اولا شي حاجه اللي منشوره باش تبرد ليا، وكنحطها في الكونجيلاتور باش تبرد بسرعه حيت محتاجاها. ضروري البنات ملي تغطوها هكا بشي بلاستيك تلمسوا السطح ديالها باش ما كتديرش ديك القشره، كتجيك القشره من الفوق اللي كتجيبها في الصراحه في الاخر كتبقى في الشكل كتبقى لاصقه. المهم حاولوا تغطيو السطح ديالها مزيان ودخلوها تبرد، ونتلاقاو ان شاء الله. هنا البنات ندوزو المرحله الثانيه. عندنا بودره ديال كريم شونتي. البنات انا كناخذها بالعبار، يعني 250 غرام كناخذها قريب شي 15 درهم اقتصاديه. هي الباكيه كدير 260، 13 درهم فيها 100 غرام. انا دي 250 غرام ب 15 درهم اقتصاديه البنات. هنا البنات انا خديت 100 غرام ديال يعني علبه ديال كريم شونتي مع ربع لتر الحليب. نتوما البنات حيت كتخرج كميه كثيره، لو كنتو باغيين ديروا غير كميه قليله ديروا نصف علبه ديال كريم شونتي، بودره كريم شونتي. وبالنسبه للحليب غتاخدوا كاس العنبه قل الربع، يعني كاس العنبه ناقص منه الربع ديال الحليب، يعني كاس لاروب ديال الحليب مع 50 غرام ديال كريم شونتي اولا بودره كريم شونتي اولا نصف علبه اللي عندكم عبار ولا عندكم علبه ديروا نصف ديالها. صافي البنات انا ما غاديش السكر حيت انا دايره 4 المعالق ديال السكر سنيده اولا سميتو في في كريم باتيسير. غادي نطلعها غير هكاك، غنستمر في الطريقه حتى تطلع ان شاء الله. تكون ضروري الحليب يكون بارد، غادي انه يبدا كيدير ديك الفريتلات ديال الثلج، يعني بدا كيجمد وسميتو. والبودره ديال الكريم باتيسير انا كنديرها في الفريكو كتبقى بارده باش كتطلع لكم دغيا. ونتلاقاو ان شاء الله. هنا البنات بعد ما وجدت لي كريم باتيسي يعني بردت وكريم شونتي كذلك، كنخلطوا مع بعضياتهم مزيان حتى كينسجموا، ونتلاقاو ان شاء الله في المرحله الاخيره. هنا البنات خديت بسكوي اي نوع عندكم، اي نوع عندكم. انا عندي هذا النوع متوفر خديته. شويه ديال الحليب كيكون بارد. صافي
وهاد العلب هادو تقدروا ديروا غير كيسان في الدار اللي بغيتو. انا هاد العلب كيعجبوني علاش كتقدي تديهم هكا ديرهم في الثلاجه. المهم بزاف الحوايج هكا كنبغي نصيفط انا لدارنا هكا في الفطور وداكشي كيجيوني ساهلين. صافي غناخد هاد البسكوين عندي ملصق بحال هكا، غناخد واحد بحال هكا ونغطسو في الحليب ونستفو. المهم ديك الواجهه اللي فيها الشكاط غنديرها من الفوق. المهم اي نوع البنات، هذا النوع غير ديال درهم راه معروف، غير ديال درهم. نتوما اي نوع ديروا. صافي البنات كتاخذوا كل قطعه كنفرقانها على جوج. اللي كنكون بسكوي هكا مفر يعني ما فيه لا شوكولاته حاجه كتستعملوا نيشه مباشره في الحليب. كتحاولوا تقطعوا على حسب القاعده ديال هاد الطويصات ديالكم. صافي البنات غنستمر على هاد الطريقه وهانتوما معايا. هنا البنات ندوز ندير اول طبقه فوق البسكوي ديال الكريمه. انا ما عرفتش كيفاش وقع لي واحد المقطع مشى لي ما فهمتش كيفاش. المهم كديروا طبقه البسكوي فوق منها طبقه ديال الكريمه تقريبا واحد المعلقه ونص كبيره، وكتحاولوا تسرحوها مزيان حتى كتاخذ الشكل. انا غنحاول نكمل لكم هنا. حاولت كتاخذوا واحد الطبقه ديال البسكويات ملي كتفزقوه في الحليب بحال هكا وكتحطوه كطبقه ثانيه ديال البسكوي. يعني ثاني طبقه غتكون ديال البسكوي. كانت الطبقه الاولى بسكوي كريمه، دابا بسكوي، من بعد غنديروا فوق منها الطبقه الاخيره اللي هي ديال الكريمه. صافي البنات غنستمر على هاد الطريقه هذه ان شاء الله وانتم معايا. هنا البنات هذا هو اخر طبقه درتها هي الكريمه، يعني الطبقه ديال البسكوي كريمه بسكوي كريمه هي الاخيره. من بعد صافي غنزينو بصوص كراميل. انا عندي هنايا صوص كراميل واجد، نتوما تقدوا لك يعني مصايبه ديال الدار. نتوما زينوا باش ما بغيتو تقدروا ديروا خطوط ديال الكراميل بحال هكا ولا الشوكولا. الا عندكم غير الشوكولا تقدروا تذوبوه ديروا مع ياغورت هكا باش كيولي لكم كريمي وتخطوا اللي بغيتو. انا غندير خطوط ديال الكراميل بحال هكا. هذا الكراميل ديال الدار كنصايبو كنخدم به برا. ومن بعد غادي ان شاء الله غندير خطوط ديال صوص الشوكولا كذلك كنحضرها في الدار حيت كنخدم بها برا. من بعد خذوا اي بسكوي اولا باش ما بغيت تزوقوا. انا خديت هذا كيدير درهم، يعني عندي متوفر في الدار، خديته غنقطعوا لواحد الاجزاء صغارين. يعني ماشي لابد البنات انكم باش تزوقوا هكا الطبيله ديالكم ولا وليداتكم تعطيوهم لشي حاجه دارت شي حاجه غاليه باش انها غتزوقوا بها وداكشي. غير بسكوي عادي انا هكا ديال درهم فيه الشوكولا واحد الطبقه ديال الشوكولا شديته قسمته هكا قطع طوليه وغنعاود بالعرض اولا بالطول بحال هكا. وغادي نحصل على داك الكريكيبات هكا صغيورين منظرهم زويون. غادي نحطهم كل جوج في علبه. بالنسبه لا بغيتو تبغوا تقدموهم نتوما، بالنسبه لكم تبغوا تقدموهم غتخليهم غير بيضين بحال هكا بالكريمه وتدخليهم الكونجيلاتور يشدوا راسهم مزيان. ملي تبغوا تقدموهم تكونوا حاطينهم من قبل في الثلاجه، جبدوهم ديروا لهم صوص كراميل وصوص شوكولا او اللي متوفر عندكم صافي وزوقوا ديك قطعه البسكوي وحطوهم بالصحه والراحه. انا غنخلي هادو اللي زوقتهم هكا وغنسد عليهم ويعطوا ديك البسكويات لتحت، والاخرين غادي نخليهم هكا. كيجي رائع البنات، لا منظر لا مذاق، وداك الصوص كراميل والشوكولا كتجي ولا اروع. فن البنات اللي بغيتو نقدمها لكم ان شاء الله في شي فيديو نشاركها معكم، علاش لا، وبالصحه والراحه. كتشوفوا بحال دابا هاد العلبه هذه انا سديتها بحال هكا ما فيهاش هذه، درت فيها غير الكرح غنصيفطهم عند ماما داكشي علاش درت لهم بحال هكاك. وشي وحدين درت فيهم البسكوي غنسدهم كذلك وبصحتكم وراحتكم. وكتجي واحد التحليه اللي غزاله البنات، غزاله بزاف، لذيذه بزاف ورائع البنات. هنايا البنات انا ورا الفطور تقريبا شي 10 ولا 11 الليل عاد نسيتهم في الكونجيلاتور هاد الحبات هادو، وقلت علاش ما نصورش لكم واخا راها يعني كونجوليا.
غير هي البنات ملي ما كتكونش مكونجوليا كتهبط لكم كريميه، ديك المعلقه كتهبط كتطلع لكم ديك البسكوي وديك الكريمه. كنتمنى من الله تجربوها وتردوا عليا، تخليو شي تعليق، لي لايك ديالكم، وشكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم كاملين في هاد العواشر، ودمتم في رعايه الله.